طاجين ديال الخضرة باللحم، علما انه الدجاج. كاين طاجين، كاينه الزويته. كاين كلشي، غنعطيو غير السر. خصو غير يجي لذيذ. كاينه العطريه، يلا. خصو غير يجي لذيذ. خصو يجي لذيذ ان شاء الله. فناخذوا اول شيء، لا بغينا الطاجين، دائما اللحم او الدجاج كيتشرملوا، قلنا دائما قاعده. فالدجاج ولا اللحم كنشرملوهم بالربيع، ثومه، ياك، بالعطريه اللحم، يعني نص كيلو. تعطينا دابا اللحم، يلا. إيه. شرملوا اللحم اللحم او بالعطريه. الدجاج، نديروا لالا شوية الربيع. الربيع. شوية الثومه. ثوم. الا عندنا البصله غبرة نديروا شويه، ما عنديش ماشي ضروريه. اللحم ديما تندير مع الثوم. اه، اللحم او الدجاج ضروري غير شوية الثومه. واخا، زين. ياك، شوية سكينجبير. اللحم او الدجاج لكل نص كيلو نص معلقه ديال سكينجبير. سكينجبير. نص زين. معلقه صغيره، ربع معلقه صغيرة ديال البزار. ابزار. شوية خليط الزعفران اللي خليط صوبات. الزعفران. نص معلقه، نص كيلو ديال اللحم نص معلقه ديال عطريه اللحم، او نص كيلو ديال الدجاج نص معلقه ديال عطريه الدجاج. عطريه اللحم، أيوة. اييه، كنضيفوا عليهم لالا عصير واحد معلقه ديال عصير الحامض، سواء اللحم سواء الدجاج. بصح؟ حامض؟ اه. حيت غطيبي بالخضره حتى في اللحم، حيت غطيبي بالخضره، ما بغيناش يجي مذاق الحلو. عصير شحال؟ كيلدو. شحال؟ غير معلقه صغيرة يعني غير صغيرة. واحد عصير. عصري غير ديك نص حامضه منها، غير واحد شويه. حامض، ايوا. كنديروا سكينجبير، خليط الزعفران، عطريه ديال اللحم، الربيع، جوج معلقات ديال الماء. شوية السمن، غير الا عندك السمن دايب احسن، ما كانش ديري غير راس المعلقة ديال السمن الاخر غير باش ينسم. كنخلطوا هاد اللحم، كنجيبوا البصله كبيره. كنديروها في الطاجين كتشحر، يا اما ديرها دوائر باش تعلق لك الطاجين، ديرها دوائر في القاع ديال الطاجين، ديرها دوائر مع شوية الزيت، ياك؟ شوية ديال الزيت، شوية الملحه. وكنخلطوها ديك البصله حتى كتعلق، يعني كتشحر. ونضيف عليها اللحم. كنضيف اللحم. ويتشحر. حتى هو كنشحروه مزيان. من ملي بعد؟ كيتشحر كناخذوا الخضر بعدا. اول شيء بالنسبة للطاجين، خضرة ديال الخضر، خيزو، جلبانه ولا بطاطا ولا القرعه، القوق اللي عندك في البيت، ياك؟ دائما مطيشه في الطاجين، سر الطاجين مطيشه، جوج مطيشات كبار محكوكين ماشي مقطعين. واش ضروري. مطيشه تدير في جميع انواع الطواجن؟ من غير الحلو ولا. ديال الدجاج وديال ديال الدجاج واللحم. وديال اللحم. علاش؟ لان هي حلوة. كتعلق بحالاش؟ المرقه. الا غادي ديري بحال دابا بالزيتون بصله وزبيب. غادي ديري بصله وزبيب، ما كديريش مطيشه. صافي، بوحدها. صافي. بوحدها. اما الطواجن كلهم كديريها فيهم. ما تنسيش مطيشه راه هي اللي كتعلق ديك الطاجين، وملي كتحكيها في الحكاكه الرقيقة ما كتبانش، كتعلق المريقه بلا ما اذا تا ندير اللحم عاد ندير مطيشه. ديري اللحم وتقلى وتقادي اللحم يتستف وخوي فوق منه مطيشه هو ولا دجاج، جوج شحال؟ جوج مطيشات مطيشات؟ محكوكين. محكوكين. حكاكه رقيقه باش ما يبانوش. ياك، وحطيه فوق هذاك، غطي داك اللحم وجيبي الخضر ديالك، اي نوع ديال الخضر شرمليها. دائما كنقول الخضرة مشرمله، ياك؟ مشرملة باش. نفس الطريقة اللي شرمنا بها هذا، غير هي كتضيف على جوج معلقات ديال زيت العود. اذا تشرمي هذه الخضره. عطريات. قيدي. اللحم زائد زيت العود. جوج معلقات ديال زيت العود، شوية الملحه. نفس العطريه ديال اللحم. لا، ما كديرش سكينجبير. كديري فقط إذا شوية قولي لي الابزار. باش غادي نشرب. اذا عندك جوج معلقات لالا ديال زيت الزيتون. مشرمله بجوج معالق ديال زيت الزيتون. عصير نص حامضه. عصير نص حامضه. ملحه. ابزار. شوية عطريه اللحم. وجوج معلقه ديال زيت العود، شوية الربيع. وكنشرملو ديك الخضيره وكنحطوها. الربيع، اها. شوية ديال الربيع، غير شويه، وكنستفوها في الطاجين ديالنا مشرمله. كنضيفوا نص كاس ديال الماء في الجوانب فقط لا غير. شوية ديال عطريه اللحم راه غتعطيك، ولا العطريه الدجاج غتعطيك اللون. صافي، نخليه يطيب. في الخضر وغطيه. ديري شوية ديال الحامض مرقد، ضروري واحد نص حامضه من الفوق، خليها تطلق غير داك الملوحه، ديك الحموضة ديالها. صافي، وشوية الملح في الخضر باش نشرملو باش ما يجيناش باسله. صافي، وكنخليو الطاجين كيطيب على مهلو. منين كيطيب كنطفي عليه، كناخذ جوج معالق ديال زيت زيتون ولا ارغان وضيفيهم من الفوق خويطات، وغطيه وخليه مده ديال واحد 10 دقائق قبل التقديم. صافي، بالصحة والراحه.